صباح الخير، عاملين ايه؟ فرد امن سعودي يعتدي على معتمرة مصرية هي وزوجها. وطبعا لما اعتدى على الزوجة، الزوج حب يتدخل عشان يفض الاشتباك ويشوف الراجل اللي بيعتدي على مراته ليه بالضرب. طبعا الفرد الامن السعودي بدأ يهاجم في الراجل ويمسك فيه، وكل ما الراجل يقول لمراته صوري فيديو عشان يوثق اللحظة اللي هو مسك فيه وضربه فيه، يزقوا اكتر ويضربوا اكتر. وفي الاخر فرحانين ويقولوا تم القبض على المعتمر المصري. ليه؟ هو المعتمر المصري ده ماله؟ ليه المصريين بيتعاملوا كده بره؟ هو لو كان المصري ده معاه الجنسية الأمريكية كانت عامل كده؟ وبعدين الفرد الأمن السعودي ليه بيعتدي؟ هو أنت عارف المصري ده دافع كام؟ وبعدين الخير اللي أنت عايش فيه من الناس دي، الناس دي على ما تسافر طيران وفنادق ومصاريف وكل ده، هو ده دخلك وهو ده مرتبك. طبعا وزير الخارجية قبل كده قال اي حد يعتدي على مواطن مصري مش هيحصل له كويس. طبعا مش عارفة ليه المصريين بيتعاملوا كده، وعيب قوي قوي يعني زي واحدة برضو في الحرم دخلت بالكاميرا بتاعت التليفون عشان لقت معتمر مسن، راجل كبير قاعد بياكل شوية رز وحتة فرخة. دخلت حطت التليفون بتاعها في طبقه عشان تصور وتقول مش مكفيهم بيطلع لهم وجبات، جايبين الاكل بتاعهم المصري يزفروا بالدنيا. ليه كده المعامله دي؟ حاجه يا جماعه تزعل الناس كلها، وكله بيتكلم عن الموضوع ده. المصري يتعامل حلو عن كده. احنا اي حد بيجي لنا من اي بلد بنعامله احسن معامله. مصر ام الدنيا، ما ينفعش المواطنين واهلها يتعاملوا المعامله دي. لازم حد يتدخل في كل المعاملات دي. فرد الامن ليه يضربه؟ هو المفروض هو الامن والامان الوحيد ليهم. فرد الامن ليه يمد ايده على واحده ست، مع ان المفروض حتى لو هي مش في الحرم ممنوع راجل يمد ايده على واحده ست؟ ايه يا جماعه المهزه اللي بتحصل دي؟ يعني انا ابقى مكلفه نفسي وراحه عشان ازور بيت ربنا وازور قبر الرسول عليه الصلاه والسلام، اجي من هناك مترحله ان انا الراجل يضرب الست وما جوزها يتدخل ياخدوه وعاوزين يرحلوه، وكل التعليقات تقول الحمد لله تم القبض على المواطن المصري؟ المفروض فرد الامن السعودي هو اللي كانت اتخذتوا معاه الاجراءات دي. حاجه تزعل والله العظيم يا جماعه. وانا لسه قايمه الصبح اهوت لقيت الموضوع قدامي، قلت لازم اتكلم فيه. المواطن المصري مهم يا جماعه، احنا مش رخاص، احنا مصر، احنا ام الدنيا. مصر اللي ذكرت في القرآن ادخلوها بسلام امنين. يا رب تكون الرساله وصلت. مع السلامه.